السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آه، حلقة النهاردة ل First Prep Geometry Second Term. نبدأ النهاردة بحل الهوم ورك بتاع الحلقة اللي فاتت. ده كان الهوم ورك بتاع المرة اللي فاتت، آخر حاجة في الحلقة اللي فاتت. تعال نبص كده بسرعة عليهم، الأنسرز بتاعتهم، سيبك تتأكد منهم. وتعالى نبص على سؤالين تانيين بسرعة برضه عشان نفتكر. هنا عايزين نجيب الإكس. أنا عندي 120 equal x plus 60، يبقى الإكس equal 120 minus 60 equal 60. هنا الواي exterior equal لل 42 plus 67 equal 19. ونبدأ نتكلم على درس النهاردة. درس النهاردة بتاعنا بيتكلم على midpoints of two sides of triangle. First theorem عندنا بيقول لي the ray drawing from midpoint of a side of triangle parallel to another side ماله bisect third side. قرر ليها بيقول لي ان line segment joining two midpoints of triangle parallel to the third side. الثيرم الثالثة بتقول لي ان the length of the line segment joining the midpoint of the two sides of triangle equal half length of the third. يعني لو دي x يبقى دي 2x. تعال نبص مع بعض كده على فيديو يلخص لنا الكلام اللي احنا بنقول عليه دوت. For the line segment joining two midpoints of two sides of triangle, it's always must be parallel and its length equal half length of the third side. Let's change and see. وعموما انا بحب الخص الثيرم بتاعتي دي كلها في رسمة. يعني عندي هنا احفظ الرسمة اللي قدامي دي فيها كل اللي قلنا عليه. ميد بوينت اي ميد بوينت بارل هاف. اللي بيحصل في المسائل يجي مثلا يجيب لي كده ميد بوينت وبارل، اللي ناقص ان انا اقول له ان الاي ميد بوينت، او يجي يقول لي ميد بوينت وميد بوينت وده هاف، اللي ناقص برافو بارل، ويجي يقول لي ميد بوينت وميد بوينت وبارل، يبقى اللي ناقص الهاف. ده اللي بيجي لي في المسائل كلها، بيجيب لي اساسي لازم يكون عندي في 100 بوينت وحاجه من الاثنين، يا اما بارل يا اما الناحيه التانيه 100 بوينت، وفي الحالتين ده هاف. تعال نشوف مساله مع بعض. هنا بيقول لي in the figure opposite عندك AD equal DB AE equal EC. هو عايزنا نثبت ان انا في عندي الواي ميد بوينت. طب تعالى هنقسم الرسمه بتاعتي دي لتو ترينجلز. الترينجل الاولاني اللي هو ال ABC اللي هو النص التحتاني بتاع الرسمه ده اهو. ابص الاقي هنا عندك ايه؟ ميد بوينت وميد بوينت، يبقى اللي ناقص تقول لي ان انا عندي باريل وعندي هاف. طيب يبقى كده وانت عندك الدي اي بارل البي سي، وفي الاصل انا عندي الاي اكس بارل للبي سي، يبقى كده الاي دي بارل هي كمان للاي اكس، يبقى الاي دي بارل للاي اكس. اي دي بارل للاي اكس معنى كده ان الاي واي
هي كمان بارل لل AX. يبقى كده لما نيجي نشتغل في الترينجل التاني اللي هو ال CAX، هيبقى عندك ال E midpoint وال EY بارل لل AX. اللي ناقص نقول عليه ايوه ان الواي كمان هتبقى midpoint. نشوف اكزامبل كمان. هنا انا بحب ان كل جيفن هو مديهاني في المسألة احطها عندي على الرسم، عشان بعد كده بسيب المسألة خالص وافكر في الرسم وبس. فالراجل كتر خيره قال لي ان عندك AB5 ال BC8 ال CA7 ال D وال E وال F mid points of A B B C CA respectively يعني على الترتيب. يعني ال D اللي هي الفيرست بوينت mid point للفيرست لاين سيجمنت، ال E mid point of BC، الثيرد mid point للثيرد. واللي calculate perimeter of triangle DEF. طبعا نشوف كده ايه ظروفه. اول حاجه عندي في ترينجل ABC كبير بيقول لي الدي ميد بوينت والاف ميد بوينت. ايه اللي يحصل؟ يبقى ده بارل، بس انا مش عايز البارل، احنا عايزين ايه؟ بنتكلم عن اللينث عشان هو عايز البريمتر. يبقى انا عندي الاف الدي اف 4 similarly هيبقى الدي اي هاف الاي بي يعني 2.5 والاي اف هاف الاي بي يعني 3 point يعني 2.5. يبقى البريمتر بتاعي اللي قدامي يبقى السايدز اللي عندي. نشوف كمان اكزامبل نركز مع بعض بقى بالراحة. هنا بيقول لي الفيجر اللي قدامك دوت this opposite figure الدي والاي ميد بوينتس، وفي برضه جه قال لك ان البي اف ايكوال هاف البي سي، البي اف هاف البي سي، فلو ده اكس ده يبقى 2 اكس. تعالى ناخدها بالراحة بقى واحدة واحدة. هنقول في ترينجل اي بي سي عندي الدي والاي ميد بوينتس، اللي يحصل ده بارل وايكوال هاف، بارل وايكوال هاف. تعال نبص بقى كده، ده بارل ده يبقى بارل لأي جزء فيه، يبقى كده انا عندي الاي دي هتبقى بارل للبي اف، وفي نفس الوقت دي ايكوال هاف ده الهاف اكس واكس يبقى الاتنين دول ايكوال. يبقى انت كده عندك اي دي بارل للبي اف اند ايكوال. يبقى الشيب بتاعك اللي هو بي اي دي اف دوت هيبقى بارالوجرام عشان في تو opposite sides بارل اند ايكوال في نفس الوقت، ايكوال وبارل. شوف اللي بعده. بقول in the figure opposite الدي والاي والاف mid points of A B B C C A respectively. قلنا معناها ان الفيرست second مع السكند الثيرد مع الثيرد. بعد كده بيقول لي عندك البي سي equal 12 سنتيمتر، الاي سي 10 سنتيمتر. find the perimeter of quadrilateral DECF. DECF تعال ناخدهم واحدة واحدة. طيب دلوقتي انت عندك الدي والاف ميد بوينتس، اللي يحصل يبقى ده بارل بيكوال هاف يعني ب 6 سنتيمتر. وعندي سيميلر الناحية التانية هيبقى عندك الدي اي هاف الاي سي يعني ايكوال 5 سنتيمتر. كده الكواد بتاعي بقى 6655. عايزين نجيب البريمتر بتاعه، نعمل ادنج للسايز بتاعته يبقى 5656 equal 22. 5656
5656. كمان اكزامبل. هنا بيقول لي انت عندك AD بارل للبي سي والاي دي هاف البي سي، يبقى لو ده اكس ده يبقى 2x. E ميد بوينت والاف ميد بوينت. هو عايزنا واللي prove that equate AEFD. AEFD دوت عايزه باراليلوجرام، فهنحاول نثبت ان في two opposite sides parallel and equal. نبدأ بالشغل في ترينجل دي بي سي. انا عندي الاي والاف ميد بوينتس، يبقى الاي اف هاف البي سي وبارل للبي سي. طب كده يا جماعة يبقى انا عندي الاي اف اكس والدي اي برضو اكس، والاتنين دول بارل، وده بارل ده، يبقى الاي دي بارل للاي اف. وانا عندي اهو الاي دي هاف السي بي وبارل للسي بي، then الاي دي equal اي اف وبارل للاي اف في نفس الوقت. يبقى كده عندي الشيب اي اي اف دي في two opposite sides parallel و equal at the same time. then يبقى الشيب AEFD دوت باراليلوجرام. نبص على الهوم ورك. يقول لي الاكس ميد بوينت AD parallel to XY parallel to BC YZ parallel لل ED. بيسألني بيقول لي is CZ equal ZE. نفكر فيها بالراحة ونبقى نشوفها المرة الجاية.